حطيها بنتي الكاميرا، حطيها. غاد نحيد. لا، مسحي الكاميرا ديالك، راكي تتباني مضبه. كتباني مضبه. مسحي لك هذيك الثقبه اللي الفوق، مسحيها ليا دابا ممسوحه. وحطي لي التليفون على شي قرعه الماء بحال هكا، شي قرعه الماء ولا شي مشوار، حطيه بحال دابا هكا. وغتتكي وغتريحي، تجلسي اللور، فهمتي؟ باش انا نهضر معاك مقاد، باش ما تبقايش تلعبي ليا براسي، حيت راه ليلة الله البارح كنت فيها الدوخه، يلاه جيت من السبيطار، ما فيها ما نعاود ندوخ ثاني اليوم. الله يرحم والديك، تفضلي. السلام عليكم، انا بغيت شحال من جملة بقيتي مبروكيه، ياك لاباس؟ بغيت نجوج. اي، حطيت التليفون، انت شاداه كتلعبي به، حطيت التليفون باش نقدر نهضر معاك. عيط هكاك. واش فهمتي اش كنقول لك؟ واش كنهضر بالشينويه اختي؟ انا ما فهمت العربية بزاف، هكاك. وحط التليفون ديالك، حطيه اختي على شي طبله وحط fixé. وا وا. باش فهمتي، باش ما تبقايش ديريها انت دابا شادي. وا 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 وا. حطيه وجلسي باش نشوفوا ونهضروا مقال. صافي. دابا فهمتي ياك؟ سمعتي، باغا تزوج ياك؟ وا. واش عندك العربية ديالك مهرسه شويه، مدقدقه. وا. ياك لاباس، مريضه؟ انا في السكنة في برشلونه. واش باغا تزوجي؟ انا بغيت نجوج، انا ما نهضر بزاف العربيه، انا الريفيه. ما هنا ساسكت قليلا، هنا ساسكت قليلا احتراما وتقديرا للشعب، لاهل الريف اللي هما الشعب المغربي، ولاهل الريف، لاهل الريف. نحن نحب الريف ونقدر الريف ونحترم الريف، وعاش الريف وعاش المغرب وعاش الملك. كي دايرة بنتي، بخير؟ الحمد لله، الله يرحم والديك. مزيانه؟ شكرا بزاف، مزيان. الله يبارك فيك، الله يحفظك. اشنو سماك الله؟ شحال سنة عندك؟ سميتك، شنو سميتك؟ نوال. نوال، شحال في عمرك يا نوال؟ 33. 30 عام، 30 عام. نوال، فين ساكنة؟ برشلونة. واش زايدة انتيا تما، خالقه تما؟ وا، ديما الحياة ديالي كاملين. لا، انت خالقه تما، انت زايدة تما؟ وا، في برشلونة، وا. برشلونه. وفايته تزوجتي؟ بغيت نجوج. انت قبل تزوجتي قبل؟ وا، انا مطلقه، وا. مطلقه. عندك الاولاد؟ واحد. واحد، شحال في عمره؟ بنتي. قلت عندك واحد ولا وحده؟ عندي وحده، وحده بنتي. وحده وحده بنتي، وحده عندها وحده بنتي، وحده بنتي. شحال في عمرها وحده بنتي؟ 5 سنين. 5 سنين، عندها 5 سنين. الله يصلح عليك. امين، شكرا. الله يصلح عليك والله يبارك فيها والله يسر امرها، والله نطلب الله تعالى يرضيها عليك ويرضيك عليها. شكرا، الله يحفظك. قولي لي دابا انت ما كتكموش، ما كتشربوش، ما كنديروا حتى حاجة خايبة؟ الله يستر. ما تكمي، ما نكمو، ما نشربو، ما نديري والو؟ الله يستر، لا، الحمد لله. يعني zéro بليه؟ zéro البليه، البلية ديالي الماكله. zéro البليه، نعم. البلية ديالي الماكله، مرا nevera ديالي في خاوية معصبه، وني البلية ديالي. انت تعصبي ما كانش الماكله؟ مرا ما كاينش البلية، مرا ما كاينش الماكلة انعصب، وني ذا البلية ديالي. ما شاء الله، ما شاء الله. قولي لي، وكي دايرة مع تتصلي شويه؟ الله اكبر. نتصلي، ولكن ما ندير فوناره، نتصلي، واه، ضروري. الفولاره خليها بينك وبين راسك. دابا انا كنقول واش كتصلي؟ واه. كتصلي؟ واه. الحمد حتى لله. الفجر، كلشي. حتى الفجر؟ واه والله. الله اكبر، ما شاء الله. قولي لي، هذا الراجل اللي كتقلبي باغي تزوجي به، شحال بغيتي يكون في عمره؟ 40، 45. 40، 45، وماشي والمواصفات؟ ما فهمت. كيفاش بغيتي هذا الراجل، كيفاش بغيتي؟ بغيت ما عنديش البلية. اها، ايه. ما عجبنيش بزاف المراة، هاتي حتى ديالي وصافي. كيفاش؟ التلي ما عجبنيش بزاف المراه، تليفون عمرت البنات وكل شيء، كان عندي بزاف الغيره. انا بغيت الراجل بوحدي ديالي بوحدي، زعما ممنوع الراجل ديالي عندك صاحبتي. وعلى الراجل اللي تزوج باقي يدور على صاحبته؟ واه، كاين بزاف، واخا عندها المراه عندها صاحبتي، واه. انت مزوج وتدور على صاحبتك؟ ادوي. واه. أدوي. كاين بزاف الراجل. شكون اللي مزوج ومصاحب؟ شكون؟ كاين شكون؟ بزاف الراجل. شكون والديك؟ Non, c'è pas. واخا كاين، واه، كاين بزاف الراجل مالك c'è pas. كاين بزاف الراجل والله عندها المرأة في الدار مسكينة، كتصبن الكسوة والماكلة و انت الراجل عندها التليفون عامر البنات وصاحبتي، نمشيو نشرب القهوة. لا، انا عندي بزاف الغيرة، بغيت الراجل ديالي بوحدي. واخا، معنا نوال ريفية، وتحياتي الريافة الحرار في مكانه. انا بنت الناظور. بنت الناظور، ما شاء الله ما شاء الله. تحية الناس ديال الناظور كاملين كاملين، والناس ديال الريف كاملين، والمغرب من طنجة للقويرة. نوال 30 سنة، ساكنة في برشلونة، ريفية، مزوجة ومطلقة، وعندها بنية عندها 3 سنين. 5 سنين. 5 سنين، ما كتبتهاش مزيان، بلاتي، 5 سنين، بلاتي باش ندور على مزيان، حيت درت ديك ها بقات عوجه النقشه ديالي. 5 سنين، 5 سنين. 5 سنين. والحمد لله هي ما عندها حتى شي بليه خايبه، البلية ديالها هي القص الماكله. شحال فيك من كيلو؟ 80، 80. هاكاك 80، صافي. والطول شحال فيك في الطول؟ مترو 67. مترو 67، اييه، مترو 67. يعني هذا الراجل اللي بغيتي تزوجي به خصو يكون قدك ولا طول منك؟ لا، طول. يكون طول منك. واه. واخ. اللي مهتم بنوال يكتب لي انا، يكون في مكان يكون غير راجل معقول وراجل مزيان، يكتب لي انا نطلعو. اللي مهتم بنوال يكتب لي انا نطلعو. بغينا شي ولد الناس يتزوجنا بهاد نوال هادي، بصراحة بنت ظريفة وبينها بنت معقولة ريفيه، عندها 30 عام، ساكنة في برشلونه، باغي غير شي ولد الناس يكون ظريف يكون معقول، باغي يتزوج على سنة الله ورسوله. يلا نشوفوا التعليقات. طلع اخويا انور. السلام عليكم. وعليكم السلام. سي انور بخير؟ لا بس الحمد لله السي دير اخويا الكاميرا ديالك. مرحبا. السلام عليكم. اوه ما عجبنيش، ويلي ويلي ويلي، لا لا. الراجل ما كيتعيبش. لا، اسمحي لي، لا لا، صغير، لا صغير، لا لا الحاج. خويا ماشي عيبات فيك، راه ماشي عيبات فيك، قالت لك زعما هي ما كتعرفش تهضر صغير صغير. راه خضرة هي. سكتي، عودي سكتي سكتي ولا غادي خلينا نهضر. راكي خضرة مسخوطه الوادي، ما كتعرفيش تهضري كيفاش. اوخ دابا هي ماشي بغات تقول لك زعما راه هي ريفيه، راك عارف ريف ما كيعرفوش العربية. عرفتها. تاع على راسي وعيني اخويا، فهمت؟ مرحبا السي. انا صحفية، راه هاد الخضرة هادي ما كتعرفش تهضر وبغا تبقى تعصب فيا. ما تبقايش تهضري معايا باطله، خليني نهضر معاهم. دابا هي بغات تقول لك انت صغير، فهمتي؟ انت صغير عليها، فهمتي؟ يا ما ديك او ماشي قصدات منا انا طيح بك، وانما قصدات انك انت صغير عليها. شحال عندك من عام؟ عندي 27. ايوا 27، عندها 30، ديما راه كبر منك ب3 سنين. ماشي مشكل الفقيه، خاصها تكون المعقول. دابا هي انت بنتي ليها انت صغير، فهمتي؟ مع دارت او عندنا حنا في الفقيه بن صالح دارتها في شكل كطيح منك الفقيه. وي دابا الفقيه، انا شوف انا كنبغي واحد التحية للفقيه ديال الفقيه بن صالح. هاي الله يحفظك الفقيه، الله يبارك فيك. دير معايا واحد ال screen الله يجازيك بخير، واحد ال screen، دير واحد الصورة هذه ديال الفقيه بن صالح. هاي ديال الفقيه بن صالح، عندنا ديال الفقيه بن صالح الرجال. والدار تزيدوا بحال الفقيه. مرحبا. شوف انا درت لك متابعه، نسالي معاها ونطلعك انت. مرحبا السي الفقيه. صافي انا درت لك متابع، ردها انت، ردها ليا. راه ذلك الفقيه ديما متبع. الله يحفظك، الله يحفظك، تحياتي. يلا. الله يحفظك. مرحبا خويا. نطلعوا هذا السيد هذا تا هو ريفي في برشلونه، الا بغى يطلع طلع اخويا الريفي. شوفي عودي منين طلع شي واحد، ما نقولش لك خضرة، انت غير خضيره، حيت الخضرة كتكون هي قاصده، انت غير خضيره، انت مازال ماشي خضرة، انت غير خضيره، حيت ما ماشي دابا، حيت انت قلتي لي ديك او هو راه تضريتي. واه حشومه نيشان عندك الحق. واش فهمتي دابا؟ انت زوين ما فاهماش انت. زوين. ما كتعرفيش تهضري، انت خضيره ماشي خضرة، ولكن ما تبقايش خليني انا نهضر، قولي لي هذا هضر انا نهضر. اش فهمتي دابا؟ انت ما نيشان. عرفتيش كيفاش تتصرفي معاه، فهمتي؟ نيشان. دابا انت ما قصدتيش تقولي لي انت خايب ولا شي حاجه، انت بغيتي تقصديه، هو صغر منك، فهمتي؟ واه صغير. شكون اللي مهتم بنوال يكتب لي انا، اللي مهتم بنوال يكتب لي انا، اللي بغى نوال يكتب لي انا. نوال عندها 30 عام، مزوجه مطلقه، عندها بنيه عندها 5 سنين، وبغات شي ولد الناس يكون في عمره من 40 ل 50، يكون من 40 ل 50. الا كان قل من 40 بلا ما يكتب انا، الله يعطيك جن سميتو انا يضربك. هذا اللي عنده قل من 4 سنين، 40، الا عندك قل من 40 غتهبط. انا نقول لك يلا نشوفوا الناس اللي عندهم 40، اللي عندك 40 سنة للفوق. شكرا اخويا الاسد الريفي، شكرا شكرا اخويا. نطلعوا الناس اللي في مصيفطين. شكون اللي بغى يطلع؟ شكون اللي غيطلع؟ شكون اللي غيطلع؟ شكون اللي غيطلع؟ طلع اخويا محمد. السلام عليكم. السلام عليكم سي الفقيه. دير اخا كاميرا بخير ديالك. ça va. وقيلا ما عنديش، مازال ما وصلش الألف كا. لا عندك، راه صيفطها لي. صيفطها لك، عندك عندك. voilà. دير accepter وغتطلع. voilà. السلام عليكم. ما كتبانش اخويا. ما يمكنش، ها هي كيفاش ندير ورك على الكاميرا؟ التصويره ديالك غتبان لك واحد الكاميرا مضروبه، غتكليكي عليها غتبان لينا. ها هي، ها هي دابا دير enregistrer. enregistrer. voilà انا. السلام عليكم. وانت انت صغيور. 29 عام، غير محيد اللحية ومكرطها، وديما راك عارف فرنسا كتبغي يكون ولكن شوية. هضر انت 29 عام الحاج. الحاج ولكن هي هضر قالت لك 40 انت. عام، هي عندها 40، بغات هي 40. راني غلطت، يلاه سمعتك دابا، هي سمعتك قلتي 40 عام ماشي وانا مشكل هضرت، اخويا، بس الله يسر لك، الله يسر لك، الله يسر لك. الله يطول لي في عمرك. لا لا يخطيك. مرحبا اخويا. ولا طلعنا بغينا نديرو l'annonce. نطلعوا اللي عنده 40 عام الفوق. اختي فين مشيتي كدوري؟ غيطفى لك التليفون. بغينا شي اخ يكون عنده 40 عام لهاد السيدة. شكون اللي عنده 40 عام لهاد السيدة؟ بغينا شي واحد يكون عنده 40 عام. اللي عنده اقل من 40 عام راه غنطلعو غيهبط. الله يرضي عليكم، بغينا شي واحد يكون عنده 40 عام لهاد السيدة، الله يجازيكم بخير. بلاتي نشوفوا هذا قال كان عندي 41، انا عندي 41 عام، انا عندي 41 عام، انا عندي 40 عام. نشوفوا هذا قال كان عندي 40 عام. ما عندكش اخويا 1000 باش تبين الكاميرا، اسمح لي. نشوفوا هذا قال كان عندي 40، 45 عام. طلع اخويا. السلام عليكم. وعليكم السلام. دير اخويا الكاميرا ديالك. واخا راهي connexion. نعم. ال connexion ألو؟ شوية ناقصه. الو. الو. كنسمع، كتسمعني؟ دير اخويا الكاميرا الله يرحم والديك. الو. الو، من ال connexion الفقيه. سير اخويا تشارجي مزيان وجي. نطلعوا شي واحد اخر باغي يتزوج من معقول، اللي عنده 40 يكتب لي انا بغيت هاد السيدة، هاد السيدة نوال عندها 30 عام، ساكنة في برشلونه، هي ريفيه، بغات شي ولد الناس يكون عندهم من 40 عام الفوق. بلاتي نشوفوا هاد السيد بان لي وقيله تكون عنده، نشوفوا هاد السيد هذا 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 هذا، نشوفوا هاد السيد عنده وقيله 40 عام. هاد السيد طلع اخويا. 40. اللي عنده 40 سنة يكتب لي انا نطلعو. اللي عنده 40 سنة يكتب لي انا نطلعو. التعليقات تا هما كيطلعوا بحال البرق. الله يجعل السلامه. قلبي معايا، انت كتقنصي فيا، قلبي معايا على الراجل، قولي لي ها هو، قلبي معايا. غنشوف علي 45. بلاتي. علي 45. بلاتي بلاتي بلاتي. ايطاليانو 45. بلاتي، ما كيكتبوا راه واحد عنده ملط وجهه ما عندوش حبه ديال اللحية وقال لك انا عندي 40. راه غا كيكتبوا، راه خصك تشوفي ال profil كيفاش داير، راه عا كيكتبوا هما، فهمتي؟ اقول لهم حتى 100 غيقول لك انا. بلاتي نشوفوا هذا السيد هذا، حنا بغينا ان شاء الله نشوفوا لا شي ولد الناس باذن الله كتب لها الله. انا من هولندا 38 عام. نشوفوا هذا السيد هذا. طلع اخويا، طلعنا واحد السيد الا طلع. بلاتي نشوفوا هاد السيد. طلع اخويا نبيل، شوفوا هاد نبيل هذا تا هو.